رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. في حماك ربي غايتي رضاك، والقلب في يقين يحيا على هداك، ذو الجلال في علاه ما لنا سواه، هو واهب الحياة فلنبتغي رضاه، القادر الحليم الغافر الرحيم، إن قال كن يكن سبحانه العظيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ديننا حياة، ديننا عطاء، والكون من ضياء يستلهم الصفاء، ربنا ارتضاه لنا كامل تمام، قد جاء بالسلام والخير للأنام، وأنا به رضيت وبنوره هديت، سأظل ما حييت أقول في دعائي رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صلوا على النبي، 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 صلوا على النبي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. عاملك اللي يعرفوا. واحد مسلم، نهضر جزائري انا في الجزائر، يقولك ربي والرسول صلى الله عليه وسلم عليه. بصح الكفار اللي عندنا في ال gouvernement ما يعرفوا لا ربي سبحانه، ما يعرفوا لا الرسول صلى الله عليه وسلم عليه. يعرفوا الدراهم، الجاه، باري، يروحوا يقضيو من تم، ما على بالهمش بلي الدراهم والدار اللي يبنيو فيها ما هيش راح تدخلهم الجنة. ما على بالهمش باللي كي نروحو نديو معانا غير الكفن وفعلنا، هذا ما كان. واش فعلناه في الارض نديو فعلنا، الا درنا الخير نديو خيرنا، ولا درنا الشر كيما هما راهم يديروا يديوه معاه. هادو زعما كبار واعيين متقفين اقراو. بصح نقولك حاجة ولا نقول لكم حاجة، ما باش شكون يسمع فيا على كل حال، بصح اللي ما قراش هو اللي مدين كتر من اللي واحد في الحكومة. ما je suis pas en train de généraliser، مانيش نقول للناس كاع، بصح تشوف واحد بسيط هو اللي عنده القناعة وداير ربي والنبي في قلبه. بصح هادو ما تاع فخامته والحاشيه ديالو اطرفوا على الاسلام واطرفوا على الدين واطرفوا على حتى السبيطارات للناس ما مش يبنيو فيهم. وما أدراك ما الدين، وما أدراك ما الدين. سبيطارات العجائز والشيوخة والدراري الصغار ونساء اللي حتولد، هادو كاع طرفوا عليهم. Justement دوك نزيد message les sages-femmes تاع الجزائر. بعد هذا مانيش حابة نخلط. يا رب يا رب خرج فيهم ان شاء الله. الشعب تاع الجزائر راهو خلاص، تريسيتي والغاز في شي مدن ما كاش. عيب، وما قاعدين ياكلوا وينهبوا. وعلاه يا بو شوارب ويا سلال ويا بو تفليقه، دراهمكم راح يدخلوكم الجنة والله غير تحرقوا بها. كما يقول لك هذاك المثل، دراهم المرتاح، دراهم كيفاش يقول لك، دراهم اسمو يديهم المرتاح، نسيتها دائما تقولها لي العجوز. ان شاء الله ربي كاع تروحوا فيها خطره واحدة، تركبوا طيارة كي نتوما كي نساكم كي ولادكم كي ولاد ولادكم كاع كيما راكم gouvernement، طب وطياره طيح. دراهم المشحاه يديهم المرتاح، لقيتها يسمى مازال شوية نشفى. السلام عليكم خاوتي، تهلاو في روحكم وربي يفرج ان شاء الله علينا وعليكم. بس انا تاني انا حابة نحبط لبلادي، نشوف بلادي، انا حابة نشوف العجوز، نشوف خواتاتي خاوتي. بصح حسبي الله ونعم الوكيل.